بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي أحبائي متابعيني على قناتي على اليوتيوب وجروبي على الفيسبوك وصفات طبيعية ونصائح صحية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. سنقدم لكم اليوم وصفة جديدة وفيديو جديد يقدم طريقة للعلاج للكحة أو بما يسمى بالسعال. هذه الطريقة طريقة بسيطة باستخدام البصل والسكر، وهي طريقة للعلاج على طريقة الطب الصيني. نحتاج فقط في هذه الطريقة إلى بصلة وملعقتين من السكر، ولن تكلفك كثيرا. السكر والبصل موجودين في كل منزل. سنأخذ هذه البصلة ونقوم بقطع رأسها بهذه الطريقة، ومن ثم نقوم بحفر هذه البصلة. نحفرها كيف ما بنحفر الكوسة أو الباذنجان عندما نعمل المحشي، بهذه الطريقة، بطريقة باستخدام السكينة أو استخدام المحفار. بهذه الطريقة نقوم بتفريغ البصلة بهذه الطريقة. طبعا أنا مجهز بصلة مسبقة وعملت الطريقة مسبقا، بس حبيت أوضح لحضراتكم كيف بنعمل هذه الطريقة أو هذه الوصفة لعلاج الكحة. نقوم بحفر البصلة بهذا الشكل، نقوم بحفرها وتوسعتها من الداخل. طبعا هذه طريقة فعالة ومجربة في علاج السعال والكحة ونزلات البرد، وهي طريقة من الطب الصيني. نقوم بالاستمرار بحفر البصلة من الداخل باستخدام سكينة أو باستخدام محفار موجود عندك في المطبخ. نقوم بتفريغ محتويات البصلة بحيث يكون من الداخل بطن البصلة فارغ. نقوم بتفريغ هكذا، أصبحت كذلك شكلها. لا نقوم بثقب البصلة، يجب أن ننتبه لا تنثقب البصلة. يجب أن نفرغها بهذا الشكل أو بشكل جيد، لا يكون متبقيات في داخل البصلة. بعد ذلك نقوم بأخذ ملعقتين من السكر أو كمية من السكر، نضعها بداخل البصلة هكذا حتى تمتلئ البصلة بهذا الشكل. امتلأت البصلة من السكر، ونقوم بأخذ الغطاء الذي تم قطعه ونغطيها هكذا بهذه الطريقة، ونضعها في كأس بهذه الطريقة. تبقى من المساء حتى الصباح، مثلا الساعة 10 مساء لحد ثاني يوم الساعة 10 صباحا، نتركها بهذا الشكل. طبعا اللي راح يحصل راح يتفاعل السكر مع البصل ويقوم بترشيح سائل داخل هذه الكأس كما حدث هنا. طبعا أنا حضرت هذه الطريقة بالأمس حتى تكون جاهزة وحتى تشوفوها. شايفين أنا وضعت البصلة في الكأس
وقام السكر بالتفاعل مع بصل وأنتج لنا سائل. ترشح هذا السائل، شايفين السائل هذا ترشح بعد تركها من المساء للصباح نتيجة تفاعل البصل مع السكر. هذا السائل المترشح نقوم بأخذه، نأخذ هذا السائل ونقوم بشربه، فهو يقوم بعلاج الكحة والسعال. طبعا هذه الطريقة طريقة فعالة ومجربة، ونقوم بتكرارها مرة ومرتين وثلاثة حتى نحصل على النتيجة المطلوبة. بنكرر وبنقول انه بعد توضعها من المساء للصباح 10 أو 12 ساعة، وتقوم بأخذ هذا السائل المترشح وتقوم بشربه، يقوم بعلاج الكحة والسعال، وتكرر مرة ومرتين وثلاث مرات. ملاحظة: لا نقوم بثقب البصلة من الأسفل، هي سترشح السائل لوحدها بدون ثقب نتيجة تفاعل السكر مع البصل. وهيك بنكون قدمنا لكم طريقة ووصفة من وصفاتي، إن شاء الله بتمنى إنها تنال إعجابكم. وفي نهاية الفيديو حاب أوصيكم أنكم عشان تدعموني وأستمر في نشر وتقديم الفيديوهات والوصفات أن تضعوا لايك أسفل الفيديو. أسفل الفيديو يوجد إشارة لايك وعدم لايك، تضع إشارة لايك، ويوجد أسفل الفيديو سهم يمين أو يسار الفيديو في الأسفل، تفتح هذا السهم توجد كلمة اشتراك باللون الأحمر، تضغط على هذه الكلمة لكي تشترك في القناة وتدوس علامة الجرس حتى يصلك كل جديد. وبتمنى أنكم تشاركوا هذه الوصفة والفيديو مع أصدقائكم وأحبابكم ومعارفكم حتى يستفيدوا منها. وبتمنى أنكم تضيفوا أصدقائكم للجروب على الفيسبوك. وفي نهاية هذا الفيديو إن شاء الله ينال إعجابكم، وانتظرونا إن شاء الله في وصفة جديدة وفيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.